السلام عليكم يا شباب. قبل كل شيء اضغط لايك للفيديو. اذا ما كنت مشترك في القناة اشترك في القناة وفعل زر الجرس. اليوم جايب لكم تحميل اكبر حزمة تأثيرات صوتية، انفجارات، صواريخ وكل ما يحدث في الحرب او في الحرب العالمية. فهذه الحزمة أصوات انفجارات بأنواع اختلافها وأنواعها، وأيضا الصواريخ اللي راح يطلق، الرصاصات وكل شيء الحرب، كل شيء في الحرب. طبعا في شو يفيدك هذه الحزمة؟ يفيدك في المونتاج وصناعة الانتروحات وغيره. فنروح لطريقة استعراض. طبعا رابط الحزمة راح بتحصله في الديسكريبشن. ادخل الديسكريبشن وحمل الحزمة. طبعا الحزمة ملفين، ملف الحزمة الأول وملف الحزمة الثانية، بارت 1 بارت الثاني. كل حزمة فيها مجموعة يختلف عن الحزمة الثانية. بعد ما تحمله تحدد الملفين، تضغط على اكستراكتير او استخراج هنا، فيبدا ينتج لك هذا الملفين. كل ملف فيه حزمه مختلفه. حمل الاثنين. اوكي، بعد ما تحمله هذا هو الحزمه الاول، فيها 28 عدد المؤثرات او اصوات الانفجارات 28 حبه. اما الحزمه الثانيه هو 12، بحيث المجموعه 40. اوكي، راح استعرض لكم بعض الاصوات اللي في هذه الحزمه. الناس نشوفون نشغل مثلا هذه الحزمه او هذه الحزمة. طبعا كلها احترافية، مؤثرات أكثر من احترافية جدا، تحتاجها للمونتاج خرافي. أنصح الكل يجربه. هذه الحزمة بام خرافي. وبس هذا هو المقطع. إذا عجبك المقطع اضغط لايك للفيديو. إذا ما كنت مشترك في القناة اشترك في القناة وفعل زر الجرس. بس مع السلامة.